السلام عليكم حباباتي اللي يحبوا سيرين واللي تحبهم سيرين، bien sûr نرحب بكم مرة أخرى بفيديو جديد، فيديو قنبلة يا البنات. سلعة دخلت لنا بقوة عند محلات النور على نور. الفيديو اللي وعدتكم به في المرة السابقة البنات، راني ما خلفتش وعدي وراني جبت لكم خصوصي للعبايات يا البنات، صورته لكم ولبست لكم واش قدرت يا البنات. سمحوا لي بزاف بزاف، على بالي بلي ما لبست لكمش كاع les modèles، mais نوعدكم ان شاء الله نزيد نكمل لكم les modèles اللي بقاو عند محلات النور على نور. البنات تبعوا معنا la vidéo حتى الاخير باش تكتشفوا وتشوفوا واش جبنا هاد المرة البنات. كما قال لكم بيع détail وجملة. مرحبا بكم عندنا، رانا متواجدين في ساحة شهداء، واللي تحب تجي لنا المحل دير في ال Maps محلات نور على نور تجيبك حتى الباب المحل. هنا البنات ما تنسونيش ب j'aime، commentaire اذا حبيتوا، واللي جاونا جدد في القناة حبيبتي اضغطي على زر الاشتراك باش يدخل لك غير جديد تاع يوميات سيرين. هنا ما عليا غير نخليكم تشوفوا هاد la vidéo حتى للاخير حباباتي، ونخليكم ان شاء الله بخير. يا مراحب يا مراحب يا مراحب. السلعة بقوة، الله يبارك. بقوة بقوة، هاي قدامكم سلعة تاع دبي. سلعة دبي، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. les commandes تاع الناس هاي لحقت. les commandes تاع الناس كامل، شوفوا كلش الحق الحمد لله. ها على المباشر قدامكم نفتحوها ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله، غير جديد هاد المرة، غير جديد. شوفي شوفي السلعة. اني متشوقة محمود باش نعرف واش جبت لنا les modèles. كاع. والله لطيفات، الله يبارك. الله يبارك. انا نفسي ما على بالكش. انا على بالي واش اخترت واش سافرت. محمود على بالي بلي حاجة شابه، ما نخافوش عليك. ايه هذه شافوها déjà سبق وجبت لنا منها، قالوا لي بزاف شابه في ال bleu وعبايه. هذه مازال هذه دوكا. ايه الباش كانوا بزاف يديموندو. ها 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 جاو les commandes عليهم. Bon هاوليك هذا اول موديل خمارو. ايوه يجي double cloche. شوفوا القماش تاعو قماش واقف، حاجة في المليح، حاجة في منين القماش هذا تاعو؟ قماشو كوري كوري. Voilà القماش ينطق، القماش الله يبارك الله يبارك. Bon هذا يجي بخمارو. شوفوا كلوش من تحت، شوفوا اليد تاعو كيفاش يجي. ما شاء الله. هذه هي العباية، عباية دبي هكذا محمود. لا motif، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا القماش تاعو البنات، حاجة fort ما شاء الله تبارك الله. شوفوا هذه مخدومة في ظهرها، فيها هاد شويشات هادوما في اليدين. هادي top، هادي مشاتنا déjà سبق وجبنا منهم حبيبات مشاو لنا الله يبارك. شوفوا كامل بخماراتهم وبحزامهم، اللي تحب ديرها حزام ديالها، اللي ما تحبش الخمارات تاعهم خملك الحزامات ومخدومين خماراتهم. Voilà مازال الخير، الخير راهو جاي. الخدمة باليد. او هذه تاع البابيون، شوفوا كيش معمره في اليد. هذه بزاف بزاف شابه، ويلبسوا من la taille حتى من 40 حتى 3 XL، 4 XL. شوفوا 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 تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي قزا محمود. هاي لك deuxième motif، هاي لبستوه لنا الطفلة. هكذا يجي في اليد تاعو، doré برك باش يشوفوا الخدمة اللي في الظهر. ما شاء الله، هاي لك عباية دبي تتكلم عندنا هنا في محلات نور على نور. تبارك الله ما شاء الله. هاوليك شوفوا القماش، لاني حبتكم تعرفوا ال qualité تاع القماش. ما شاء الله، الله يبارك. الحمد لله ال qualité. هذو في القماش تجي وتمس وتشوف قبل كل شيء. خلي اي مرأة تجي وتمس تشوف القماش. ولأول مرة عبايات عندنا هنا في المحل نور على نور. نعاود نذكركم رانا جايين في زوج عيون، جزائر العاصمة، ساحة شهداء. انا اكثر واحد مقابلين على بالكم Tom اللي and Jerry. يخدم عباية locale. دوكا وليت قال لكم- نخدم تاع وليت تخدمها تاع دبي. تاع دبي، voilà. كنا نخدموا تاع سواره، دوكا ويجيب لكم تاع دبي، حاجة في qualité. كلش عندي، واش تحبي كاين. شوفي هذا جديد، هذا جديد. هذا قماش وحده اخر، شوف من البعيد جبدني، على باش تكونوا برك على حسب العلم تاعكم باللي السلعة هذا وين حليناها كيما شفنا على المباشر. انا حطوا شابه في ال bleu، شابه في ال bleu تاع les papillons في ال bleu. توصل 58 ولاية حتى لباب الدار. السعر تاعها محمود سعر مخالف على الحوانت اللي واحد اخرين. شوفوا عبا كل وحده تقول اختها بعدي. ما شاء الله. عجبتني لبستها الاولى. عجبتك لبستها الاولى اللي فيها هنا واحد ال motif هكا. اللي فيها هادوك شويشات. شابه هذه. هنا نزيدو نشوفوا هاي ليك ملبوسه البنات، شوفوها، شوفوا اليد تاعها كيفاش تجي. هالا تجي كلوش شابه. البيع جملة و détail. Bien sûr نبيعو détail وجملة. شباب قماشها. شوفوا هذا الموضوع. اليوم نهار تاع عبايات محمود. الزهاية مرة زهي روحك هنا، لازم تقولها زهي روحك يا مرة. ماشي غير راح ما شاء الله. شوفوا حاجة الاولى والاخرى القماش، وزيد الاتقان، وزيد العقاش كامل باليد. هذه اللي عجبتني. خلاص البنات تاع هنا كاع يدوروها عباياتها بزاف قراب شابه. شوفوا مخدومة باليد. هادو شوفي الملايات كامل 1,200,000، او داير تكسير الاسعار على كاع الحوانت محمود. شوفوا قماشهم ما شاء الله. يا ودي الخير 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 باذن الله. كاين الخير. اللي ما تشريش تجي تشري لعويناتها معانا. شوفوا هذه تاني. هذه واو، هذه ما شاء الله. صح. شوفوا شابة هذه، surtout كي كاساوها بال noir top. وش راح نفتح وش راح نخلي؟ مانيش فاهم. صح والله غير ماني فاهم وش راح نفتح وش راح نخلي. هذه شوفي هنا. هذه تاع البابيون، هذه فتحناها déjà، سبق وفتحناها. صدقوني الموديلات راني نشوف معاكم. هذه كيما ال marron اللي حليناها، هي في ال noir. شوفوا البنات كامل جميع عباية تشوفوا فيها. هذه عباية دبي 1,200,000. Voilà لبست لكم بعض منها باش تشوفوها كيفاش تجي من البوسه وكيفاش تجي الجملة. وحدها. اصحاب الجملة قال لكم وحدكم. عباية جملة و détail. محمود لازم يدخل جملة وال détail. الله يبارك. voilà هاي نقرب لكم باش تشوفوا مليح. انا نشوف العباية معاكم. هادي واو. هادي واو واو واو. شوفوها هادي بزاف شابه. شوف الحجر تاعها. شابه هادي. هادو كاع ماهوش ملبوسين. ها؟ هادي بزاف شابه. عندنا هذا الموديل جديد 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 اللي ما دخلش كاع، اللي ما دخلش كاع، حبينا نسيو عليكم. نجيبو ان شاء الله. ان شاء الله ربي يسهل ان شاء الله. بسم الله. هنا القماش يتبدل، حتى الفصالة كامل تتبدل. ماشي راح تتبدل فصالة، لا لا قماش برك اللي تبدل. فيه ال plissé على حسب ما راني نشوف. plissé. هاوليك البنات. هذا دخلنا وخلصنا وعاود دوكا دخلنا. لا شوفوا اليد تاعو. شوف شوفوا القماش. شوف شوف ال plissé plissé. هذه grande taille. لباسه هذه. لباسه بزاف. شوف شابه بحزامها خمارها. هاوليك خمارها. ما شاء الله. تجي فيها ال argent. شابه هذه هايلة. هذه كي تلبس top top. شتي كيفاش؟ عاود ديرها لنا لهنا. البسيها. شوفوا هاي متطوعه حبت تلبسها لنا. نشوفوها ملبوسه البنات، ما تروحوش بعيد. لا bon هنا البنات نشوفوها كيفاش تجي. juste برك كيفاش ملبوسه. كما قلت لكم هاي طوعت لنا وحده باش نشوفوها ملبوسه. تجي هكا plissé من التحت، تجي هكذا plissé من التحت. voilà طلع الله مسافر على الصيف. فيها هاد الخدمة هادية. شوفوا ال plissé تاعها اللي جاي من التحت، جاي في اليدين. voilà.